السيد كان عنده l'euro يبيع فيه، زعما هنا وسيط، نشوف واحد نقول له كاين l'euro، نجيب زعما نجيب client باه يشري، يجيبوه عباد نلحقوا مولا l'euro ويدير زعما كي واحد راح يشري بيأكد له، زعما كان يفتح له live على المباشر ولا يدير له فيديو باسمه. اهدر معاي، قلت له ن proposer على السيد اللي يبيع لك، قلت له شحال راح تدي؟ قال لي شوف، قال لي انا نقدر كل يومين ندي عليه 100,000 ولا 200,000 حتى نكمل وش كاين عنده. هدرت مع السيد، قال لي شد عليه عربون ونبيع له ماشي مشكل. كي قلت له محمد هو السيد demande 60 مليون عربون وقال لك نبيع لك. عاود عيط لي، قال لي بنجيب لك العربون 16 جونفي، عطالي 60 مليون، طلعتها للسيد عربون. عيط لي محمد تاع البرج، قال لي نهار الاربعاء، قال لي في 19، قال لي انا نهار الخميس نجي 19 شهر. جي على الساعة 10 هو وشريكه جايبين معاهم مبلغ 1,900,000,000 بيشروا 100,000 اورو. الشرط تاعنا محمد يدخل ي vérifier قبل ما يطلع دراهم. ومن بعد ذاك شغل شريكه شغل توسوس شويه، قال له الحاج، قال له دوك انا ندبر راسي. من بعد قال له خلاص جانا انا نطلع دراهمي. عطالو، قال لي انا عطيت للسيف السوري 60 مليون عربون، قال لي هاد اليومين نعطي له rendez-vous exact باش ما نتخالفوش في ال rendez-vous. 9:45 كان في درارية، حنا عاد 8:30 راني مع الليبي ورحنا للدرارية، شرينا سكوتش، ومن بعد 9:45 لحقوا لتماك. هبط لي محمد وسيف السوري، شاد لي ما هبطش من الطوموبيل. قلت له d'accord الحاج جداو يستناو امانتك واجده. رفد sachet تاع دراهم محمد البرايجي، وسيف رفد الماشينه تاع دراهم، ودخلنا الفيلا. كاين صالون تاع 5 places، هو قعد في ال fauteuil تاع une place اللي ظهرو يعطي الدخله تاع الصالون، فوق الطابله تاع الصالون. هو حط دراهم تماك وقعد. قلت له دوك نهبط لك، دوك نشوف مع الحاج نهبط لك. كان الليبي زوج قرع lacrymogènes كانوا في الكوزينه، وهو كان مخبي في الكوزينه. جا صدم بالبومبا، شدو من بين توابقو وحطو في ال fauteuil اللي جاي بالطول لاصق في الحيط. ومن بعد انا جبت سكوتش وشديت معاه فوق les épaules تاوعو، دور له يديه وسكوتشاه، شديت له رجليه وزاد سكوتشاه، ومن بعد قطعت له morceau زاد داره في فمو. ومن بعد رفدناه وحطيناه تحت دروج تاع الفيلا فيها باب. ومن بعد واحد نص ساعة هكداك بين ما دخل الاولاني خرجت لل deuxième. ومن بعد دخل داخل الشادلي وقعد في البلاصة اللي قعد فيها صاحبه، والاخر كان يصدم بالبومبا وموس في يدو كان يخوف به. رقدناه في الارض، ومن بعد شديت له رجليه، زدنا سكوتشينا له رجليه وفمو، ومن بعد رفدناه وحطيناه في ال chambre. راح للشادلي، كان هو مكسل sur côté، راح دارو على كرشو وتكسل فوقه وخنقو بيد، ويد الاخرى شدلو بها نيفو، وكان ال sachet تماك. ومن بعد عيط لي، قال لي شدلو يديه. انا قعدت له في رجليه وشايد له. شريت 4 ساشيات خرجوا من تحت الدرج وجبدناه كيف كيف لل hall. وقال لي اعطي لي ساشيات، عطيت له، دار وحده داخل وحده، ومن بعد دار له ساشيات و la suite تاع ال sachet قعد يروليها ورولاها على رقبته. ومن بعد قال لي دير له سكوتش، جبت انا سكوتش روليتها في رقبته وطلعت بها حتى لراسو. عودنا خرجنا بالطوموبيل، قارة كيما الواد تاع الحراش. هبط يشول يتقيح، دف التليفونات في الواد. دخلنا للدار، دخل الطوموبيل تاعها في الجراج الداخل، فتح لها malle، هبط منها الصوالح متاعها وهبط لها الكراسه اللي من الخلف وخلى la malle محلوله. قمنا بفتح الزربيه، قال لي بلي نحطه فيها السيد. رفدتها معاه، رفدناها بنزوج، عاونتها فيها، طلعها خرجها للطوموبيل، خرجها في الطوموبيل، غلق la malle وفتحت لنا باب الجراج وخرجنا. طلعنا لبلاصه اسمها تيجلابين، طريق بومرداس، وزيد يطلع الى جبل الغابه جاي الفوق في الجبل. فتح la malle باللي يفيري في طوموبيلته ويشوف الناس. عاود جاي معاي، جبد معاي الزربيه ورميناها، رميناها نزلت لتحت. قال لي راهي، قال لي وجد روحك، قال لي وجد روحك، راهو سيف جايب لي سوق تاني، وقال لي لازم تكون حاضر فيه. قلت له وش بيك انت؟ قلت له مهبول ولا كيفاش؟ قلت له انت الاولين قاعد حاصل فيهم، قلت له بتجيب واحدين اخرين. قلت له يا خويا، قلت له انا نشوف ايش ندير معك دوكا. قلت له خلاص. قال لي يا اخي خواف انت، قاعد يضحك علي. لحقوا قريب نلحقوا للدخله تاع الفيلا، شفنا. حماية مدنية مقاريه، بصح الضي تاعها مطفي. انا قعدت un bon moment ما فهمت والو. بعد هو قعد يضربني بيده ويقول لي الجيران، الجيران فاقوا، اهرب. ومن بعد انا درت marche arrière وهربت. في بداية التحقيق كي حكمتوني، كي جبتوني لهنا للشراقة، استجوبتوني وانا كذبت عليكم parce que مازال ما كنتوش حكمتوا الليبي، وقلت باللي هو اللي قتل. شغل كنت داير في راسي شغل انا داير في راسي شغل الفكرة تاعو، mais انا قتلت معاه.